السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هناخدكم النهاردة في جولة على شاطئ من أجمل شواطئ العالم، شاطئ عروس البحر الأبيض المتوسط، شاطئ اسكندرية. لمسافة طويلة هنشوف إن شاء الله في القلعة، وهنشوف في مكتبة اسكندرية، وهنشوف في نادي سبورتنج، وهنشوف في كمان مناظر جميلة للبيوت اسكندرية. أسيبكم تتفرجوا في جولة ممتعة إن شاء الله، وتشوفوا معايا اسكندرية وجمالها. ورغم إن احنا في عز الصيف إلا إنها مش زحمة، يعني الجو كان جميل والأجواء هادية يعني. ورحنا هايبر في سان ستيفانو، بصراحة جميل ونضيف، بس الأسعار فيه غالية شوية مش شويات يعني. احنا لقينا نوع من البصل حجمه قد الليمونة الصغيرة كده ولونه أبيض، قرب على 300 جنيه للكيلو. ما لقيناش حد بصراحة نسأله يعني ايه السر ان في بصل ب 300 جنيه يعني. فياريت اللي يعرف من اهل اسكندرية يسأل لنا ليه في بصل مهما كان في الدنيا تمنه مقرب على 300 جنيه. هو مهما كان بصل يعني ولا جه هو بصل. اتمنى ليكم مشاهدة ممتعة لما نيجي بإذن الله على المكتبة بتاعت اسكندرية. شايفين الشوارع فاضية ازاي، يعني ما فيش زحمة. احنا عندنا هنا في دمياط زحمة اكتر من كده. والجو كان جميل فعلا اليوم اللي رحنا ده. شايفين شارع اسكندرية المميزة الجميلة. هوريكم بقى، احنا هندخل شوية كده، ده تقريبا نادي سبورتنج اللي عدى. هنشوف مكتبة اسكندرية، طبعا من يعني من اكبر مكاتب في العالم، ومميزة بالكتب العريقة اللي فيها، وفيها القبة السماوية دي روعة. هنا من الجهة دي بقى، من جهة اليمين في القلعة اللي هي بتاعت قايتباي. احنا ما رحناش ليها، بس شفناها من بعيد كده، لان احنا كنا زرناها قبل كده يعني. والقمر اللي في العربية ده اللي بيسوق ده حبيب قلبي، ربنا يحفظه ويخليه لنا يا رب. اي مكتبة اسكندرية يا جماعة. دي من بره هي اللي على الشمال دي. اهي بقتها هي. طبعا مبنى مميز ومختلف عن بقية المباني. اهي القبة السماوية المدورة الكورة الكبيرة دي. اهي المكتبة من كل ناحية اهي. اتمنى لكم مشاهدة ممتعة، وكل سنة وانتم طيبين يا رب. هنا مباني اسكندرية المميزة هي الجميلة. والمنظر اللي جاي ده هنشوف منظر مراكب الصيد في البحر، شبه بالظبط عزبة البرج هنا في دمياط اهي. منظر المراكب الصيد جميلة. والقلعة اللي ظهرت في الأول على ايدك الشمال اللي يشوف، دي القلعة اللي هناك، دي المبنى الأصفر اللي هي قلعة قايتباي. اسكندرية جميلة، بلدي اللي أنا اتولدت فيها. وهنا المحلات الجميلة. ده محل الفلاح المتخصص في الكبدة، له كذا فرع في اسكندرية، وله فرع هنا برضو في دمياط. والمسجد ده بصراحة أنا معرفتش هو اسمه ايه، بس على البحر مباشرة يعني. ادي القلعة هناك اللي عليها علم مصر ده. اتمنى انكم تكونوا استمتعتم بالجولة الصغيرة على شاطئ بحر الاسكندرية.
شكرا ليكم. مش عارفة انا بصراحة المسجد ده اسمه ايه يعني، ما هو بس مش المرسي ابو العباس يعني. شكرا ليكم وشكرا لكل اللي بيمر عندي. جزاكم الله خير والسلام عليكم.